حبايبي طبعا هتتخضوا لما تلاقوني في شقه الزاويه. عموما شقه الزاويه دي انا خدتها من بنتي، اول حاجه مسكتها علم مصر. ما خدتهاش قوي يعني، انا هسيبكم تقعدوا فيها. ايه؟ ما خدتهاش قوي يعني منها. لا طبعا يا حبيبتي تتنازل عنها بعد وفاتي، بعد العمر من طويل. يا شيخه بعد الشر عليك ان شاء الله، عشان ما يحصلش خناقات. خناقات اللي انتوا معاكم فلوس تدفعوا اصلا. لا اله الا الله برضو محمد رسول الله. يلا حبايبي، في ناس اللي كانت طالبه مني طبعا بقى مربى البلح، واليومين دول البلح جميل جدا جدا جدا، ومن الناس اللي بتحب البلح وعشاق مربى البلح. اروح بقى ايه ان شاء الله كده اعمل لكم ايه مربى البلح. كان نفسي اعملها هنا بس للاسف جيت ما لقيتش البوتاجاز، بس انا خبيته اسمه مش عندك في الشقه الثانيه. اروح بقى اعمل ايه مربى البلح في البيت. يلا على المقادير والطريقه وكل حاجه هتقابلنا في شقه صدفه هناخدها. اياك تفتح. بصوا حتى جنبها مشترك عشان تاخدوا كل حاجه. وصار قديم من الدولاب عندي. بذمتكم يعني تستخسر فيا ديت يعني ايه يعني بطولة 90 ده جنيه؟ لو 100,000 جنيه. إلا ده الأم يا الام حبايبي. يا حبايبي. طبلوا قوي، طبلوا لبعض. الأم ثم الأم ثم الام ثم الام طبلوا قوي لبعض. ثم الاب. والأب برضه الخير والبركة. طبعا ماشي يا ست الخير والبركه. الأب برضه يا حبايبي برضه الخير والبركه. طبعا. ماشي يا ست الخير والبركه. الأب برضه يا حبايبي الخير والبركة. طب يلا بالسلامه. ده كيلو بلح يا حبايبي، أنا غسلاه طبعا منشفاه وزي الفل جاهز معانا. عايزه تعملي البلح ده بس انا افضل البلح ده في المربى بيبقى جميل قوي احسن من البلح الاحمر، بس براحتكم اللي مش حابب ده يا حبيبي يحط الاحمر براحته. طبعا في ناس بتقوره وتحط فيه لوز، انا مش حد بياكل اللوز. طبعا انا هقشره، بص انا هوريكم بعد كده ايه انا هقشره. بص كده وتطلع النوايا كده اهي كده وتطلع النوايا، بس انا هقشره الاول بقى واطلع النوايا. بص عشان القشر اللي احنا عايزينه مش هنرميه، لازم تغسليه الاول عشان احنا هناخد القشر. اقول لكم كده اهو. بص انا قشرت بقى هنا طبعا، وده القشر احنا هناخده. طبعا انا غسلاه ونشفاه عشان هناخده، واللي تلاقوها فيها طريه وكده ما تحطوهاش، كذا واحده هنا طريه عشان كده اقول لكم ايه ما تحطوهاش، يا اما تشيلوا دي كده بالسكينه. بصوا يا حبايبي ممكن تعمليه كده، ممكن تسيبيه سليم اهو. بصي عايزه تسيبيه سليم براحتك، بس انا بحب اقطعه بصراحه، انا بحب اقطعه كده اهو. بصوا اهو التقطيع ده انا حباه اهو، احطه هنا اهو. بس كده سهل قوي، سهل انك تطلعي البذره اهو. بصوا اهو اهو التقطيع اللي انت عايزاها يا حبايبي. انا خلصته، بصوا التقطيع اللي انتوا عايزينها انا حابه اقطعه كده. خلصته، ده حوالي كيلو، انا كنت جايبه كيلو ونص واحنا خدنا منه شويه كويسين. الكيلو بيتحط عليه كوبايتين سكر، نحط كده طبعا. انا كده حطيت لها كوبايتين السكر زي ما قلت لكم. هحطها بقى في التلاجة، هغطيها احطها في التلاجة. والقشر ده كله ما يرموهوش، ده انا عايزاه ان شاء الله. هقول لكم هنعملها ازاي بكره وهنتصرف فيه ازاي. طبعا في التلاجة وبكره هنعملها ان شاء الله. بصوا يا حبايبي السكر نزل ميه قد ايه كده بقى ايه نولع عليها بقى تبقى جاهزه معانا على طول. ده القشر اللي انا قلت لكم انا مش هرميه، انا حطيت عليه ميه وهولع برده ايه اديله كده ايه سلقه عشان عايزه ميته. الوقت للتاني بقى ايه اول ما دي تغلي، اول ما البلح يغلي هنوطي عليه ونسيبه على نار هاديه خالص. بصوا حبايبي بقى لونها عامل ازاي. طبعا انا لما غليت القشر زي ما قلت لكم في اول الفيديو رحت غاليه واخده الميه بتاعته وحطيتها هنا وسايباها مع نفسها. اول ما غليت وطيت عليها. طبعا الوقت للتاني هنبص عليها، المهم ما تعلوش عليها خالص. شويه كده احط القرفه والقرنفل، اللي عايز يستغنى عن القرفه براحته، بس القرنفل بيديها ريحه. بصوا حبايبي هي كده خلاص بقت حلوه قوي. عشان تختبريها وتعرفي انها مسكت معاكي تعملي كده ايه بس معلقه كده وتسيبيها ثواني كده. انا بقى احط القرفه خشب واحط عودين قرنفل، وبعد كده ايه هشوفها لو تقلت
نطفي عليها. بصوا كده بس حلوه قوي قوي كده. بصوا جميله كده. يلا احط بقى القرفه والقرنفل واديها غلوه وخلاص زي كده. اللي مش حابب يحط يا حبيبي ما يحطش. وبعدين قرنفل بس كويسه قوي كده. ده غلوتين بقى واقوم ايه طافيه عليها. ولما اجي اعبيها بس مش هنعبيها طبعا غير لما ايه تبرد خالص. بصوا حبايبي انا طبعا ايه قدامكم محطتلهاش ميه خالص غير ميه القشر. محدش يحط للمربى ميه خالص. اوريكم بس القوام بتاعها. بصوا هي كل ما هتقعد كمان كل ما ايه ما هتتقل. حلو قوي قوي كده. منها فيها من غير ما ولا نقطه ميه. طبعا هي بردت. طبعا في البطرمان طبعا غسل البطرمان ومنشفاه. متحطوش وبطرمان في ميه خالص. معلقه تكون ناشفه. ماما اسمه برطمان. البطرمان يكون ناشف برطمان. والمعلقه تكون ناشفه. ما تعيبيش على امك يا بنت. انا مش بعيب يا ماما، انا بقولك انا طبعا غسله البطرمان ومنشفاه. برطمان. انت عايزه تسيب القرنفل فيه تسيبيه. بس طبعا القرفه بس اللي هشيلها. انا كنت حاطه عودين سايبه القرنفل بس الايه القرفه الخشب دي انا هشيلها. مش حابه تحط القرفه براحتك بس القرنفل بيديه طعم وريحه حلوه قوي. ربة البلح دي يا ما فيه حبايبي. لوز ليه؟ انا بحبه باللوز. لا باللوز ده حاجه تانية. انا بلح بحبه. البلح سليم وتحط فيه اللوز. ايوه انا عايزه ده. طب اعمل ايه في قناتك؟ انا مالي بيكي. يا جوه أنا مالي بيكي. انا واقفه بصورك وتعبه انا مالي نفسي. بيكي. انا بحبك ما بحبش اللوز. انا ما بحبش اي حاجه فيها لوز اي حاجه فيها سمسم. ماشي مش عارفه. بصوا بقى محدش لو مستعجله بس لا بس انا عندي تبيتيها في التلاجة يوم كده احسن وتنزل ميتها ما تحطلهاش ميه. بصوا الشربات بتاعها عامل ازاي. هو تقيل لوحده. قعدت معايا من ساعه لساعه ونص على نار هاديه جدا زي الشمعه كده. الله عايزاكم يا حبايبي. صدفه انت عايزه باللوز؟ طبعا مش هعمل لك. تعمليش هشتري جاهز مش عايزه. اشتري جاهز. جاهز يا ام جاهز. هحطوها جاهز. انا هجيب جاهز انا حره براحتك بس طبعا جاهز ايه. لو قلت لي في التعليقات اعمل لها هعمل لها. قلت ما تعملهاش طبعا مش هعمل لها. انا اسمع كلامكم. ايوه تاخدوا منها بقى كده بمعلقه ايه ناشفه خالص. توديها لاولادك الصبح تفطري بيها ببقسماط بعيش فين تبقى جميله جدا. البلح دي من افيد ما يمكن. بس يا بنتي يا بنت صدفه بقى دوشتونا شويه. اهي يا حبايبي جربوها بالطريقه دي هتعجبكم قوي. طبعا ايه انا هغطيها بقى احطها في التلاجة. بصوا انا عايزه اوريكم ان هي مش مهريه. يعني دي جميله قوي. بصوا تتقطع ايه بسهوله ازاي. مش مهريه. البلح بيبقى كده. طبعا انا زي ما قلت لكم في اول الفيديو التقطيعه اللي انتوا عاوزينها. عايزه تجيبي نصين براحتك. عايزه تعمليه سليم براحتك. عايزه تعمليه بالبلح الاحمر برضه زي ما انت عايزه. يلا جربوها والسلام عليكم. بصوا حبايبي بعد ما عدى عليها يوم عايزه اوريكم بس قوامها عشان خاطر اللي هتقولي خفيفه ولا هتقولي تقيله قوي دي مش هينفع الكلام ده. هنزعل مع بعض. بصوا قوامها لما باتت كل ما بتقعد كل ما هتتقل. بس هي كده مش هتتقل على كده. هو القوام ده وخلاص حلو قوي. حبيت بس اوريكم تعجبكم قوي. ومحدش ياخد منها بمعلقه مبلوله. معلقه ناشفه.